سؤال 62. Replace the 3.2 kN force by an equivalent force coupled system at point O and at point B. Record your answer in vector format. إذا يريدني أحل هذا السؤال بالفكتور. استبدل هذه قوة بفورس كابل سيستم. الفورس كابل سيستم هو عبارة عن قوة كلية ومومنت. فيريد مني فورس كابل سيستم بوينت او، معناها استبدل هذا السيستم كله بقوة ومومنت حول نقطة او. إذا بالبداية أحلل هذه القوة. هذه القوة لو حللتها 3.2 كي نيوتن كوساين 30 والساين 30. من ناحية الكوساين 30 فمركزة أفقية نحو اليسار، إذا سالبة، على اعتبار أنه اتجاهات محاور الإكس نحو اليمين والواي نحو الأعلى. وبالنسبة لل 3.2 ساين 30 للأسفل هو أيضا سالب. إذا 3.2 كوساين 30 بالآي والساين 30 بالجي كلا المركبتين بالسالب. هذا بالنسبة لتحليل القوة. وحدتها بالكيلو نيوتن هو مطيها. القوة الموجودة بالأي هي نفس القوة الموجودة بالأو، يعني مقدار القوة هي ما تتغير حول الأي ولا حول الأو. نريد استبدلها، هي نفس القوة حخليها، على اعتبار انه القوة بنفس الاتجاه انا راح اخذها، ما راح اغير من اتجاهها اي شيء. فالقوة تبقى كما هي 3.2 سالب كوساين 30 بالاي وسالب كوساين 30 بالجي كيلو نيوتن. يطلع عندي هذا المقدار. بعدها اخذ الذراع العمودي اللي اريد انقل عليه ما بين نقطة اي ونقطة او اللي هو 7.5 متر. فمجرد انه الذراع ROA هو 7.5 بالجي على اعتبار انه هو بمحور واي. إذا المومنت يساوي القوة في ذراع. المومنت الكلية اللي أنا أريدها اللي هي حول نقطة O تساوي القوة اللي هي هذه في الذراع اللي هو 7.5 بالجي. نشوف إلى أنه الجي كروس برودكت ويا الجي يصير صفر، فهذا يصفر كله. والجي كروس برودكت ويا الآي هو السالب كي، وأنا عندي سالب فيصير عندي كي. إذا الناتج يطلع لي كي اللي هو اليونت فيكتور مال المحور الثالث اللي هو الزد، ويكون الناتج بالموجب. إذا هذه المومنت راح تتولد حول محور زد. بعدها يريد مني فورس كابل سيستم اباوت بوينت. نشوف هذا الرسم التوضيحي. هذه قوة، هذا السيستم يتحول إلى هالشكل هذا. فحول نقطة بي القوة تكون بنفس الوضعية بنفس الاتجاه، ومومنت كلية حول نقطة بي. إذا أنا أريد أحسب مقدار هذا المومنت على اعتبار أن القوة نفسها. فالقوة اللي حللتها حول نقطة A اللي هو 3.2 كوساين 30 بالآي وساين 30 بالجي كي نيوتن كي المركبتين بالسالب هو نفس القوة حول البي، على اعتبار أن القوة ما تتغير. يبقى فقط الذراع اللي أريد أسحب منه. أشوف لأنه هالمرة الذراع BX و Y، على اعتبار أنه هذا الأي وهذا البي هنا، فبيها مسافة بالإكس ومسافة بالواي. نشوف لأنه مسافة بالإكس هي 6 والمسافة بالواي هذا الارتفاع هو 2 وهذا الارتفاع الكلي هو 7.5، ف7.5 ناقص 2 يصير 5.5. فإذا معناها 6 بالآي و5.5 بالجي. لكن أنا من التعامل بالفكتورات فالمفروض لأنه أقول RBA هي OA ناقص الOB، على اعتبار أنه الOA هي الذراع من O إلى A والOB هو الذراع من O إلى B. فلما أريد هذه المسافة ما بين ال A وال B اللي هي المسافة اللي دا أشفت حولها فهي تساوي ال OA ناقص ال OB. فمعناه المفروض إنه أقول ال OA هي 7.5 بالجي وال OB هي 6 بالآي و2 بالجي، فراح أنقص 7.5 ناقص هذا المقدار فيصير عندي سالب 6 بالآي و5.5 بالجي. بعدها المومنت الكلي حول البي يساوي القوة في ذراع. القوة نفسها في الذراع اللي هو هذا المقدار. نشوف هنا إلى أنه الآي كروس برودكت ويا الآي صفر، الجي كروس برودكت ويا الجي صفر. يبقى عندي فقط الآي في الجي اللي هو الأول في الأخير والجي في الآي. فنشوف إلى أنه الآي في الجي هو كي، والستة في ساين 30 هو الستة ساين 30. طبعا هنا الكي غلطان، سالب بالسالب هو موجب، فالستة آي في ساين 30 جي يصير 6 ساين 30 كي. وال5.5 بالجي في كوساين 30 بالاي، الجي في الاي هو سالب كي، وهنا عندي سالب يصير موجب، ف5.5 في كوساين 30 بالكي بالموجب في 3.2. اذا طلع عندي الناتج مقدار معين بالكي، كيلو نيوتن في متر.